سلام بنات ومرحبا بكم في لاشين ديالي املوليتا مره اخرى. نتمنى كلكم تكونوا بخير. اليوم هاد لا فيديو هادي فرحانه بزاف اللي غادي نديرها. علاش؟ حيت كنحس براسي غادي نبارطاجي معكم دي بيتي بون بلان. هاد لا فيديو هادي درتها على المشتريات ديالي من علي اكسبريس، المشتريات المتعلقه بالمواد التجميليه. سي فري كو كاينه واحد لا بوليميك على هاد المنتوجات التجميليه ديال علي اكسبريس et tout ça. Je comprends parfaitement, mais il faut savoir que علي اكسبريس انا جو déconseille sur علي اكسبريس يتشراو لي دوب ديال لي مارك، سيتادير بحال دابا مثلا اون باليت تو فيس ولا شي حاجه، من الاحسن ما تشروش لي دوب. كاينين دي مارك اللي عندهم المنتجات ديالهم مزيانين. الا كنتم مهتمين بهاد لا فيديو بقاو معايا. قبل ما نبدا لا فيديو غادي تسولوني على كيفاش تقدروا تشريو من علي اكسبريس. كيفاش تقدروا تشريو من علي اكسبريس؟ سهله القضيه. غادي تمشيو لابونك ديالكم، الا ما كانش عندكم اون كارت انترناسيونال بيان سور عاد غادي تمشيو لابونك ديالكم. غادي تمشيو لابونك ديالكم غتطلبوا اون كارت انترناسيونال اللي غتخلصوا عليها 100 درهم في العام. صافي تبداو ديروا دي فيرمون. شي با موا سا ديبون دو لا بانك ديالك. انا كندير لي فيرمون ديالي في انترنت. لا ليفريزون في علي اكسبريس من علي اكسبريس للمغرب الي ان بو لونت. لا موين هي واحد شهر ونص بحال هكاك. شنو اللي مزيان في علي اكسبريس ملي كتكوموندي فيه؟ اللي مزيان هو انك مثلا عندك اون بروتيكسيون ديال لاشتور، حمايه المشتري، اللي المده ديالها 60 يوم. يعني الا في 60 يوم ما وصلتكش لا كوموند ديالك كطلبي انك ترومبورسي. الا ما وصلكش لو برودوي في الوقت، ولا ما وصلكش لو برودوي كيف ما شفتيه في لا ديسكريبسيون، ولا ما وصلكش لو برودوي مقاد، سيتادير اون باليت دو فار بوبير وصلتك مهرسه، هادشي كله كترومبورسي فيه. هادشي اللي خصني نقول لكم على حاجه اخرى. مثلا انا هاد لا باليت هادي اللي غادي نهضر لكم عليها باسكو هادي سي لو كود كور ديالي في علي اكسبريس. مثلا هاد لا باليت هادي طلعت علي انا ب جو بونس شي 15 دولار، ما عقلتش بزاف، جو بونس شي 15 دولار ولا شي حاجه بحال هكا. كانت هي دايره ما عرفت شي 10 دولار و 5 دولار دو بور ولا شي حاجه بحال هكا، ما عقلتش بزاف. المهم كانت بثمن هابط. وكاين لي فري دو بور. علي اكسبريس كيف ما فيه ليفريزون غراتويت، فيه حتى ليفريزون اللي كتقدري تخلصي عليها في كيلكو برودوي. انا كان كيحسب ليا بلا هاد لا باليت هادي مع ديال لا مارك فوكالور غادي نلقاها بثمن واحد في كل شيء، حيت ديجا قلبت على دوطخ برودوي ديال فوكالور مي لقيتهم بنفس الثمن. انا بالنسبه لي هذا هو الثمن ديالها. ملي جيت نشوف دي فوا كتلقاي هاد لا باليت هادي، ملي جيت نشوف ابخي تا كومونديتها وساليت، كتلقاي هاد لا باليت هادي بدي بري هابين، سيتادير تقدري تاخديها مثلا ب 7 دولار ولا 8 دولار بلا لي فري دو بور، يعني فري ديال ليفريزون غراتوي، وما طلعش 15 ولا 16 دولار كيما طلعت عليا انا. لاستيس ديالي شنو كندير؟ هي كنمشي ناخذ مثلا بحال دابا مثلا بغيت نكوموندي هاد لا باليت هادي، كنشدها وكنديرها في لو باني. ملي كنديرها في لو باني ابري كطلع لك واحد لا فونيتر فيها les personnes qui ont commandé هاد لا باليت هادي، هاد لو برودوي هذا اون كوموندي حتى هادو، وكتلقاي منها بزاف بالثمنات. كتلقاي تقدري تلقايها ب 20 دولار، كيف تقدري تلقايها ب 7 دولار، كيف. المهم خاصكم تقلبوا بزاف، حيت نفس لو برودوي كتلقاه كاين نفس لو برودوي. انا واحد الجاكيطه بغيت نكومونديها سور علي اكسبريس لقيتها ب 70 دولار ولقيتها ب 29 دولار. دونك خاصكم فريمون تقلبوا مزيان باش تاخذوا بلو موان شير بوسيبل ولا ليفريزون تكون غراتويت. غادي نبدا باول حاجه اللي ماشي اول حاجه كومونديتها من عند علي اكسبريس، مي اول حاجه اللي بالنسبه لي انا مهمه واللي في علي اكسبريس ما يمكنش انك تكوني ديسو من لا كوموند ديالك الا خديتي هاد المنتجات هادو، واللي هما لي بانسو. الوغ هاد لي بانسو هادو ما عرفتش واش كلهم كاملين ولا ماشي كاملين. المهم بغيف هاد لي بانسو هادو ما عرفتش واش كيبانوا لكم ولا لا. الوغ هاد لي بانسو هادو خديتهم من علي اكسبريس. بصراحه ما كانش كيحسب ليا راهم بحال هكا،
شكيت شي شويه واش غادي يكونوا مزيانين ولا لا. لو بوال ديالهم ايبر دو، فريمون ايبر دو. البنات شوف غنقول لكم واحد الحاجه، لي بانسو في الي اكسبريس سيروا ليهم عينيكم مغمضين، باسكو خديت منهم ماشي مره ماشي جوج، لي بانسو ديالهم واعرين بزاف. الوغ كيف قلت لكم انا ما كانش كيحسب ليا بلي راه هاد لي بانسو هادو غادي يكونوا بحال هكا، مي صراحه تفاجات في لا كاليتي ديال هذا، كي استومبيو مزيان خدامين. هذا اللي ما كنستعملوش بزاف حيت جاني بحال شويه قاصح بزاف على هذا، على الفون دو تان، هو اللي ما كنستعملوش بزاف. مي فوالا كندير به بعدا لو فون دو تان عاد كان ايطالي ببانسو واحد اخر. هادو سو سون لي دوب ديال لي ريل تكنيكس. دابا غادي لا كولور ماشي بحال ولكن غادي نوريكم لي بحالو في لا كولور. هادو كندير واحد اللايف فيسبوك باش فهمت بلا راه هادو سي لي دوب ديال هادو. دونك هادي سي لا جو بونس لا ميتاليك اديشن ولا شي حاجه بحال هكا، مابقيتش عاقله على السميه ديالهم ديال ريل تكنيكس. ما عنديش لي ميم اكزاكتومون لي ميم باش نقارن بيناتهم، ولكن لا كاليتي مزيانه بزاف. زعما الا غيان هادو اي نو غيان اونفيال هادو، زعما الصراحه زعما بوغ فو دير كلهم واعرين. نستعملهم بزاف. غسلتهم ديجا، غسلتهم خدموا ليا مزيان، دونك يا با دو بروبليم. ثاني حاجه واللي هي ان اوتر كيت ديال لي بانسو اي سون ترو مينيون. انا كيحمقوني هاد لي كيت ديال لي بانسو، هذا وهادو موسخين، سي با غراف. انا بغيت غير نوريهم لكم، مي انا كنت حاطاهم ديجا باش نغسلهم. شي با واش كيبان لكم لا فورم لا فورم ديال اون روز. j'adore l'idée est magnifique, on dirait que c'est une rose. المهم هادي فيها بزاف الوحدين. تا هو لو بوال ديالهم il est hyper bien. هذا البنات هذا سي لو ميور بانسو ديال فون دو تان اللي استعملت جوسكا ماتون. داكشي كله اللي عندي انا كنحمق على لي بانسو، كنحس براسي ما je n'ai jamais assez de pinceaux tout simplement. احسن بانسو ديال فون دو تان اللي كنستعمل لحد الان هو هذا، شريته من الي اكسبريس. لو كيت الاول ما عقلتش كاع على الثمن حيت صافي ايبر لونطون باش شريتهم. هادو شريتهم ب جو بونس بلي فري دو ليفريزون شي 10 ولا 12 دولار تقريبا. ما غاديش نقدر نحط لكم باغ كونطخ لي ليان، لان يوتيوب كيمسح لي ليان ديال يوتيوب كيمسح لي ليان ديال يوتيوب كيمسح لي ليان ديال الي اكسبريس. مي يا با بروبليم، تقدروا في ما باج فيسبوك تهضروا معايا ونعطيكم لو ليان نكوبيه لكم ونعطيه لكم، يا با بروبليم. نقدر كاع نقلب على وحدين اخرين يكونوا رخص منهم ولا هذا، حيت سي جوست ديك النهار انايا بغيت ناخذهم وكنت مزروبه وداكشي صافي، وما بقيتش كنقلب بزاف. كيف قلت لكم البنات فريمون لي بانسو في الي اكسبريس اليزي عينيكم مغمضين. زعما كاع اللي خديت جو ني جامي ايتي ديسو. سي فري كو انا في الي اكسبريس كنقلب في ديك لابارتي ديال لي كومونتير باش نشوف واش سي فري كيبانوا بحال لي فوتو ولا ما هذا. مي زعما الصراحه ما عمرني ما كنت ديسو من لي كوموند ديالي. حوايج اخرين لي كومونديت من الي اكسبريس اي بيان سور ماشي خطره وحده، لي كولور بيزار كنسميهم لي كولور بيزار باسكو سو سون فريمون دي كولور بيزار ديال لي روج ا ليفر. خديت كلكو روج ا ليفر ماشي بزاف، جوست شويه ديال لي روج ا ليفر خديتهم حيت لي كولور هادو ما كنلقاهمش هنايا. اي سي فريمون ايبر ديفيسيل باش نلقى هاد الالوان هادو هنايا. اي دونك دوكو قررت انني ناخذهم من الي اكسبريس. غادي نبدا ب لا مارك اللي كتعجبني بزاف عند الي اكسبريس واللي هي فوكالور. هاد لو روج ا ليفر هذا ما عرفتش واش غادي يبان لكم ولا لا. الوغ هاد لو روج ا ليفر هذا سي بحال هذوك لي روج ا ليفر ميتاليك ديال كات فاندي بحالهم. دونك ها هي لا كولور ديالو. ثاني روج ا ليفر واللي هو ديال لا ماركي بيست واللي هو سي ان غري.
اول روج اليفر اللي كنت خديت في الي اكسبريس، وهذه ما غاديش نعرف نقرا لا مارك. ها هي لا كولور كيفاش دايره. هذا سي ان بلو ان بو ميتاليزي، غير شويه ميتاليزي كيجي زوين. ديجا جربته، اللي متبعيني في سناب شات ديجا شافوني درت هاد لو روج اليفر في سناب شات. هذا سي مع لا كوموند الاخر اللي وصلتني، دايوغ جو لافي جامي سواتشي، اول مره غادي نسواتشي هي هادي. هاد لو توركواز بحال هكا، و واحد لو فير. j'adore هاد لي كولور، elles sont hyper tendance. alors هاد لو فير هذا داير بحال هكا. هاد لو بلو حتى هو ميتاليزي مي سي ان بلو رويال، شويه باين ماشي بحال الاخر شويه بحال مايل، بحال فيه دي سوطون غري بزاف. هذا لا، هذا سي ان بلو رويال باين. هادشي كله دي روج على ليفر ليكيد مات. لي بري ديالهم غادي يكونوا ما بين 1 و 3 دولار. وهذا اللي il est hyper tendance هاد لا كولور هادي، بحال سي ان كاكي ولا شي حاجه بحال هكا. نقرب لكم باش يبان لكم لي كولور. غادي ندوز لان اوتر كو دو كور اللي عجبني خديته من الي اكسبريس، اللي هما هاد لي ايلاينر جيل. هادي لا بروميير كولور اللي خديت، سي ان جونغ دو بوردو واعرين واتر بروف زوينين. اي جو بونس كو سا كوت شي 1 دولار ولا ما عرفت شي حاجه بحال هكا، ما بقيتش عاقله بزاف شحال. وخديت هاد لو بلو وخديت هاد لو بلون. هذا كيف قلت لكم الا بغيتو لي ليان ديال هاد لي برودوي هادو جي با دو سوسي، غير كونتاكتيوني في لاباج فيسبوك ولا في انستغرام ولا في سناب شات، اي غادي نعطيكم لي ليان. اون اوتر مارك اللي حتى هي جو لا كونساي في الي اكسبريس، واللي هي ماريا ايورا. الوغ هاد لا مارك هادي سميتها ماريا ايورا، كدير كلشي، كدير لي بلوش، لي باليت ايلايتر. هذا دايوغ ديجا كومونديت عندهم دي تروك، كنتسناهم غير يوصلوني. خديت هاد لا باليت هادي ايبر كولوري، حيت المهم هادو سو سون با دي كولور اللي انا كنخرج بهم الزنقه وداكشي، مي موا جادور فير لي ماكياج ارتستيك اي تو سا. اي هاد لي كولور هادو كيصلحوا ليا بزاف لسو جونغ دو ماكياج. دايوغ عندي اون فوتو حاطاها في انستغرام بهاد لا باليت هادي. تشيكي مون انستغرام غادي يبان لكم الماكياج اللي كنت درت بهاد لا كولور وهادي. غنوريكم جوست لا بيغمونطاسيون. بعد هاد لو فير هذا il est absolument divin، راه بزاف. هاد لو فير هذا سي لا ميغ كولور اللي كاينه في هاد لا باليت. الوغ جو سي با واش غتبان لكم مزيان ولا لا، مي سي ان فير وفيه راه دايره لي كنت درت لي سواتش في هذا. كنت درت لي سواتش في نو ماشي في انستغرام، كنت درتهم في سناب شات. وريتكم كاع لي كولور كيفاش كيجي ويتوصا. الوغ هاد لو فير هذا علاش قلت لكم واعر، حيت ملي كتابليكيه سي ان فير وفيه فيه واحد لي بتي زيريزي في الدوري. سي سكي في كو هاد لا كولور اي مانيفيك. نسواتشي لكم شي كولور وحده اخرى. الوغ هاو لو موف. المهم لا باليت اي ايبر بيغمونتي زعما الصراحه. سي اون باليت كو جي اشتي بشي 4 دولار ولا مع 5 دولار شي حاجه بحال هكا، ما بقيتش عاقله بزاف مي شي حاجه بحال هكا. حيت هذه شحال هذه شريتها. البنات اللي متبعيني في سناب شات راه عارفيني امتى شريتها. كنت درت لي سواتش ديالها في سناب شات. كيف قلت لكم البنات هذه 4 ولا 5 دولار، صافو فريمون لو كو. ما كاينش غير هاد لي كولور هادي سي لا تانت 03. كاينين لي تانت لي نورمال سيتادير لي نيود، لي ماروني، لي روز، هادوك لي طون لي نورمال. غادي نحاول نلقى لكم لي فوتو ديالهم ونحطهم لكم، غنحطهم لكم هنايا باش تعرفوا شنو هما لي كولور اللي فيها اي تو صح. حيت هادي ماشي كلشي غتعجبو بيان سور سي نورمال. اخر برودوي اللي غادي نهضر عليه في هاد لا فيديو هادي واللي هو لو كود كور ديالي اللي ما يمكنش هاد لا باليت هادي ما يمكنش. هي اللي تماكيت بها، هي اللي ماكيت بها عيني اليوم وصورت لكم بها نيت لو توتوريال ديال هاد لو ماكياج اللي دايره انا. سي لا باليت فوكالور. هاد لا باليت هادي ديال فوكالور داير
البنات لا مارك فوكالور لي برودوي ديالها زوينين بزاف. راه كوموندي دي تروك ديالهم كنتسناهم يوصلوني. هاد لاباليت هادي فيها دو تانت، فيها لي تانت لي بلوس نيود و موان ديريزي، وفيها هاد هادي سميتها برايت لاكس. بنات نقدروا ناخذوا دقيقه وحده باش نتفرجوا في لي كولور. راه سي با بوسيبل هاد لي كولور هادو، سي با بوسيبل. ما يمكنش. شفت في لي دوب تاعيت ديال لاباليت ديال هدى بيوتي وما شفتش بحال هادي. علاش؟ حيت je peux vous dire que هاد لاباليت هادي elle est plus pigmentée que la Huda Beauty, la vraie. كنهضر بصح، ما كنهضرش على لا رونجي ديال لي زيريزي، كنهضر على لي مات. لي مات في لا باليت ديال هودا بيوتي، لي مات في لا باليت ديال هودا بيوتي جو سي دو كوا جو بارل باسكو جي تا لا هودا بيوتي دونك عارفه علاش كنهضر. لي مات ديال لا باليت ديال هودا بيوتي ناقصين شويه على هادي. هما ماشي بيغمونتي، هما سون هيبر بيغمونتي. ما كاينش الهضره في هادشي، مي سي جوست كو فوالا نقدروا نقارنوا بيناتهم. بزاف الشبه. كاين شويه د الفرق غير في هاد لو جولد ديال هذا اللي سميتو 24K، وهذا هو اللي بيناتهم الشبه. الشيء الاخر كلشي كيتشابه ديال بصح بزاف. سينون كوتي بيغمونطاسيون، غادي نوريكم شنو هي لا بيغمونطاسيون ديالها. الوغ غادي ناخذ دي فار جوست، المهم غناخذ دي فار جوست. هذا غادي ناخذ هذا لو روز جولد اللي هو اللي تماكيت به اليوم. شوفوا لي لا بيغمونطاسيون البنات، شوفوا لي لا بيغمونطاسيون، راه بزاف. غادي ناخذ هذا شنو هذا دبي اللي سميتو حتى في لابالي ديال هدى بيوتي سميتو دبي سواتشي حتى هويا. غادي نوريكم. الوغ غنوريكم هذا. ما بغيتش نوريكم لي كولور كلير حيت ما غاديش يبانوا بزاف في الديا، مي غنحاول نوريكم شي واحد. شوفوا لا بيغمونطاسيون لي كولور كلير ما غاديش يبانوا لكم بزاف. شفتوا راه الي بيغمونطي ولكن ما غاديش يبان بزاف حيت قريب شويه لا كولور دو ما بو، دونك ما كيبانش بزاف. لا بيغمونطاسيون بزاف البنات، بزاف. ما يمكنش كيفاش قدروا يديروا هذيك لا فورمول اللي دايره هدى بيوتي في لاباليت ديالها. انا ما كنستعملش هدى بيوتي، كنستعمل غير هادي حيت بزاف سي فري كو انا هادي شريتها قبل ما نشري لا هدى بيوتي، دونك بحال ولفت نستعمل هادي على الاخرى. فوالا كانت هذه لا فيديو ديالي على المشتريات ديالي الخاصه بالمكياج في علي اكسبريس. نتمنى انها تكون عجباتكم. الا عجباتكم خليو بوس فيغ لو، والا ما عجباتكمش خليو بوس فيغ لو با باش نعرفوا واش هذا لو جونغ هذا ديال لي فيديو كيعجبكم ولا ما كيعجبكمش. الا كانوا عندكم تساؤلات ابروبو دي برودوي ولا شي حاجه خليو لي التساؤلات ديالكم في كومونتير. من هنا لا فيديو الجايه كنقول لكم تهلاو في راسكم. تشاو.